مع مهمة يا لو كان بالماء، ومع اللي ما كان غير ماما اللي تعرف لها. درت لكم طعيمه برقبه الغنمي واللي تتوالم مع كامل مناسباتكم وملماتكم، و bien sûr كسكس ماما دايما وابدا هو اختياري. حتى المعاوده نتاعه سهلة بزاف. ملحوه وديروا له شوية زيت وغمروه بالماء المغلي وخلوه يتشرب، وجيبوا اللحم وبصله كبيرة وروحوا نوجدوا هذا المرقه نتاع الطعام اللي يندار surtout في العراس، في الحجات، الاحتفالات بالنجاحات الدراسية والمناسبات الدينية. تبلت بالملح، الفلفل العكري، ملون زعفران، عود قرفه، ونقليهم في شوية ما خاطرش الغنمي بزاف ميدم ومدهن. نزيد طوماطيسه صحيحه على الحموضيه، الحمص نمرق ونبلع الكوكوت. الطعام تشرب وحليته وهكذا راه déjà طيب نص طياب، يحتاج ليه غير تفويره واحدة مدتها 20 دقيقة. اللحم طاب نحيته وزدت زبيب في المرقه وغير طرا، صفيته بيه بالبصل والحمص ونسمت كل شيء بالقرفه. الطعام فار ودهنته بالزبده وزدت نسمته هو تاني بالفلفل الكحل، القرفه وكاس مرقه. وفي التقديم سقوا طعامكم بالمرقه وديروا الخليط نتاع الزبيب، الحمص والبصل. هذا الخليط يسموه وجه طعام. ملاحظة: وجه طعام لا علاقة بالتفايه. جربوا هذا الكسكس ولا يكثر عليكم الفرح. À la prochaine.